بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. هذا الفيديو هذا خاص بتروازيم اسي بعد ما طلبوا مني بعض لي زاليف قالوك ما فهموش لي غاسين كاري جذور مربعة، ما فهموش ولا كيتلفوا في الكتابة العلمية. إذا نحاول إن شاء الله بعد الفيديو هذا نوضح لكم هذه الأمور وعلاش لا. مرحبا بالجميع. غنبداو أول حاجة بالجدر المربع. عندنا جدر مربع، نعرفوا شنو هو جدر مربع. ده جدر مربع ديال هاد الجدول المربع ميمكنش يكون حتى يكون عندنا هذا اللي لداخل خص يكون موجب. داكوغ، يعني هاد الكتابة هادي ما يكون عندها حتى شي معنى إلا في حالة وحدة، إلا كان هذا كيفاش داير موجب. يعني منقدروش نلقاو مثلا جدول مربع ناقص 3، منقدروش نلقاو مثلا جدول مربع ناقص 4. وشكون اللي كيحيد لي جدول مربع؟ سي لو كاري لا بيسونس 2. عندنا جدول مربع مثلا 6 أس 2 شحال كيساوي هذا؟ حيت كاين أس 2 وهذا طبيعة الحال موجب، دوك الكتابة راه صحيحة غيساوي لنا 6. عندنا مثلا جدول مربع مثلا صفر، لو تو كاري سي توجور 0. داكوغ. اول حاجه خصنا نعرفوا هذا الجدول المربع تشوفوا ان شاء الله هنا يساعدنا باش نحلوا معادلات. ناخذ مثال، عندنا المعادله هذه اكس مربع كيساوي ا، يعني فيما يكون عندنا شي حاجه من اس 2 كتساوي واحد العدد، اول حاجه خصنا نتحققوا منها هاد ا كيفاش داير، ولا بد تحققوا من ا. عندنا ثلاثه الحالات هنايا بالنسبه ل ا يقدر يكون الحالة الأولى يقدر يكون عدد موجب، يعني أ يقدر يكون موجب قطعا، يقدر يكون عندنا أ سالب قطعا، يقدر يكون عندنا أ كيساوي شحال؟ صفر. دونك هذه الحالات اللي عندنا ثلاثة. إذا تو سامبلومون في ميت تكون عندكم شي حاجة فيها أس اثنان، كل أس اثنان وهنا كاين واحد العدد، هذا عندنا في ثلاثة الحالات نتبهوا ليه الناس ديال تخوازيام أسي لي زيليف. شوف، خاصك تشوف قبل ما تبدا واش هاد أ موجب، واش هاد أ كيساوي صفر، واش أ كيساوي اش ولا سالب. نبداو بالحالة الأولى. الحالة الأولى إذا كان أ موجب قطعا، هذه الله يرضي عليكم قراوها موجب قطعا، ما تبقاوش تقراوها أكبر قطعا من صفر، من الأفضل من الأحسن. عندنا مثلا ناخدو اكزومبل، عندنا إكس كاري موان 3 كيساوي شحال؟ صفر. طلبت منكم تحلوا المعادلة هذه. طبيعة الحال هنا كاين دو ميثود. عفوا، الميثود الاولى هي انكم ديروا مسطبقه الهامه كما كتعرفوا الثالثه، ولا ميثود ديال الجدر المربع وهي الافضل. فداك الشيء غينفعكم ان شاء الله في الاعوام القادمه. غنشدو 3 غنديوها الجهه اخرى تتولي اكس مربع كيساوي شحال؟ 3. هاد اكس مربع كتساوي 3. اش كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا بان 3 كيفاش داير؟ موجب. دونك في هاد الحاله هذه فيما تكون شي حاجه فيها اس 2 داكوغ كتساوي واحد العدد موجب، كتعطينا جوج حلول. يعني عندي الحق نقول اكس اما كتساوي جذر مربع 3 او اكس كتساوي ناقص جذر مربع 3. اذا هادو هما الحلول ديال المعادله اش السابقه. متفقين؟ ناخذ الحاله ولا مثال اخر. عندنا 2 اكس كاري ايكال 16. طلبت منكم تحلوا المعادله. يعني شنو هو اصلا حل المعادله؟ هو تلقى القيمه وهي القيم ديال اكس شحال كتساوي. غنشدو دو غنديوها فين؟ لوطخ كوتي. داكوغ، نشدو دو نديوها الجهه اخرى، غنلقاو ان اكس كاري ايكال 16 سور 2. وكما كتعرفوا 16 سور 2 راه هي اش؟ سي 8. وشنو قلنا قبيله؟ عندنا هذا في اس 2 عندنا كيساوي عدد موجب، دونك شحال من حاله كتعطيني؟ دائما كتعطينا اش؟ جوج ديال الحالات، اما جذر مربع ولا ناقص جذر مربع. اذا يلا قولوا معايا عافاك شحال غتساوي. يعني اكس اما غتساوي جذر مربع 8 او اكس غتساوي ناقص جذر مربع اش؟ 8. داكوغ. مثلا قلت لكم اكزومبل نيميرو 3، حسبوا لي يا سيدي جذر مربع 16. شحال جذر مربع 16؟ راه هي جذر مربع 4 لكل أس 2 راه هي 4. إذا الكاري دائما كيحيد لي اش؟ كيحيد لي الغاسين كاري. ولا مثلا قلنا جذر مربع مثلا 25 سور 9. شنو هي 25 سور 9؟ نقدروا نفرقوا هاد الغاسين كاري. علاش؟ كاينه خاصيه مهمه هنا بزاف، ان جذر مربع 25 سور 9 هي غاسين كاري دو 25 سور غاسين كاري دو 9. وشنو هي غاسين كاري دو 25؟ هي غاسين 5 أس 2 على بيسونس 2 اي غاسين 3 على بيسونس 2. وشنو قلنا على الكاري؟ كيحيد لي الغاسين، غتبقى عندي هنا 5 وهنا غتبقى عندي اش؟ 3. اذا نشوفوا الحاله الثانيه. شنو الحاله الثانيه؟ اذا كان عندنا صفر.
الوغ اكس كاري نشوفو المعادلات كيف كنديرو ليهم. الحالة الثانية يعني الدوزيام كا سي ا ايكال صفر داكوغ زيرو. عندنا اكس كاري كتساوي صفر، هادي عندها حل واحد هي اش، يعني اكس كيساوي جذر مربع صفر او ناقص جذر مربع صفر، يعني بحال بحال، يعني اكس كيساوي شحال؟ صفر. يعني في هذه الحالة هذه الثانية يعني قضية سهلة بزاف، كانت اكس كاري كيساوي صفر يعني اكس ايكال صفر مباشرة. تكون عندنا سي اكس اس 1000 هنا كتساوي صفر، يعني اكس كيساوي صفر، ما كاين حتى شي مشكل. نشوفوا الحالة الثالثة اللي هي إلا كان عندنا اكس ولا كان عندنا ا سالب. إلا كان عندنا ا سالب مثلا قلت لكم حل هذه المعادلة هذه اكس أس 2 زائد 4 كتساوي صفر. ولا شنو غنديرو؟ قلنا غنشدو ضرب هادي غنديوها الجهه الاخرى، يعني اكس كاري ايكال شحال؟ موان 4. ومي دير الجهه الاخرى ما تكمل عفاك ولا ما تكمل عفاك تشوف هذا كيفاش داير، هذا كيفاش داير سالب وهذا كيفاش داير موجب. اذا ما يمكنش موجب يساوي سالب، واش ممكن؟ غير ممكن. اذا ما يمكنش موجب يساوي سالب نقول ليس للمعادله حل. اش نكتبو هنا؟ ليس للمعادله حل، ليس لها اش؟ حل. داكوغ، إذا ليس لها حل، با دو سوليسيون. اسكو سي كلار؟ نفس الشيء إذا خدينا مثلا عندنا 3 إكس مثلا أو كاري بلس 9 إيكال زيرو. أشنو غنديرو؟ غنشدو 9 نجيو جهة أخرى، أش نقول هنا 3 إكس كاري إيكال موان 9. ألوغ واش نقدر نكملو؟ بيان سور ما نقدروش نكملو. علاش ما نكملوش؟ حيت خرج ليا موجب كيساوي اش؟ سالب. اذا موجب كيساوي السالب ما يمكنش موجب يساوي السالب، اذا شنو نقول هنا؟ ليس المعادله الحل، با دو سوليسيون. تري بيان. اذا نشوفوا شي حاجه اخرى ولا تطبيق اخر. عندنا واحد لا رومارك سيل فو بلي، عندنا a plus b le tout au carré. اذا شنو a plus b le tout au carré؟ c'est une identité remarquable، مستبقه هامه. الوغ باش كنعرفوها مستبقه هامه؟ سؤال شويه غريب ياك. اذا هذه ما يمكنش تكون متطابقه هامه الا كان هاد الجوج هادو ما كيتجمعوش. داكوغ، بحال مثلا قلت لكم واحد زائد جوج الكل اس 2، هادي واش نطبقوا على مستبقه هامه؟ طبيعة الحال لا. علاش لا استاذ؟ حيت هادو ما كيتجمعوا. اذا واحد زائد جوج هي 3، 3 اس 2 هي اش؟ 9. مي باغ كونطخ اللي قلنا 1 بلس راسين دو لو تو او كاري. Alors, est-ce qu'on va appliquer l'identité remarquable؟ واش غنطبقوا المستبقة الهامة؟ بطبيعة الحال غنطبقوا المستبقة الهامة هنا. علاش؟ حيت هادي مالهم؟ اش كتلاحظوا هنايا؟ هادو ما كيتجمعوش، دونك مستبقة هامة. هادو كيتجمعوا، بلاش ما نديرو مستبقة هامة. اذا شحال كتساوي ا بلس بي تو كاري؟ هي ا اس 2 زائد جوج ا بي زائد بي اس 2. ونعاود نكرر المعلومة اللي هي مهمة بزاف كاع، بزاف ديال لي زاليف كنلقاو ما عارفينش هادشي وكنحتاجو ليها وما كطيحش على بالو ديال مستبقة هامة اللي هي اش؟ كنطبقوا المستبقة هامة الا كانوا ما كيتجمعوش. اذا ا بلس بي كاري كتساوي هادشي الا كانوا ما كيتجمعوش. ناخذ اكزومبل، طلبت منكم تبسطوا لي هذه بلس راسين دو 3 هنايا ايكال زيرو. الوغ واش هذه مستبقة هامة؟ بطبيعة الحال فهمتوا. اذا هذه مستبقة هامة استاذ، علاش؟ حيت هاد جوج ما كيتجمعوش. ما تقولش لي حيت كاين مجهول ما مجهول، لا علاقة بمجهول. الوغ شحال غيساوي هاد؟ كيساوي هذا مربع، يعني جوج أس 2 زائد جوج فوا اش 2 فوا racine de 3 plus racine de 3 le tout au carré. D'accord? Alors, ça, 2 à la puissance 2, ça fait 4. 2 fois 2, c'est 4 racine de 3. Plus, le carré, je nous dit racine qui est d'accord? C'est 3. D'accord? نجمعو 4 مع 3 بطبيعة الحال هي 7 زائد 4 جذر مربع 11. Donc 2 plus racine de 3 le tout au carré. Voilà شحال كيساوي. واضح مزيان؟ الوغ عندنا المستبقة الهامة الثانية كما كتعرفوا هي ا موان بي الكل اس 2. ا موان بي الكل اس 2 شنو هي هادي؟ حتى هي مستبقة هامة نفس الشرط، ما يمكنش نطبقوا هادي حتى يكونوا ما كيتجمعوش. هي شحال؟ ا اس 2 ناقص ا بي دو ا بي بلس بي على بيسونس 2. داكوغ، ناخدو مثال. عندنا راسين 3 بلس راسين دو 5 لو تو او كاري. الوغ واش ممكن نجمعو هاد الجوج هادو؟ بطبيعة الحال لا. اذا شنو هي هذه؟ مستبقة هامة. عفوا غنديرو ناقص هنا. شحال غتساوي؟ هذا هو ا، هذا هو بي. ا كاري موان 2 racine de 3 fois racine de 5 plus racine de 5 le tout au carré. D'accord?
شحال غيساوي هذا هو 3 موان 2 الغاسين مع الغاسين كيدخلوا مع بعضياتهم، هي غاسين شحال 3 فوا 5 بلس غاسين 5 او كاري، الكاري اش كيدير غاسين كيحيدوا لينا تبقى شحال 5. دونك شحال 3 بلس 5 صافي 8 موان 2 غاسين 3 فوا 5 صافي شحال 15. دونك غاسين دو 3 موان غاسين 5 لو تو او كاري فوالا ايكال شحال 8 موان 2 غاسين دو 5. دونك سي سامبل. بقات لينا الحاجه الاخيره والمهمه في المستوى الاهمات اللي كتعرفوا هي ا اس 2 ناقص ب اس 2. كتعرفوا ولا ما كتعرفوهاش؟ الوغ شحال غتساوي هادي؟ كتساوي ليا ا او موان بي فوا ا بلس بي. كتعرفوا هادي وهادي ردوا لها البال مزيان. الوغ نشوفوا هنا. الوغ كتكون بعد هادي شنو مصدر اهمه، كتكون عندنا بعض المرات ا موان بي. الوغ متفقين ا موان بي. الوغ الا ضربت ا موان بي فوا ا بلس بي كنحصلوا على ا كاري موان بي كاري، وبعض المرات كتكون عندنا غير ا بلس بي. الوغ نضرب ا بلس بي فوا ا موان بي كتحصل لي اش ا كاري موان بي كاري. مثلا عطاونا في التمرين قالك بسط هاد ا بحيث ا كتساوي 3 على 2 موان غاسين دو 3 مثلا. الوغ اش غنديرو؟ قالك بسط ولا اكتب هاد الكتابه هادي، يعني تحيد ليا هاد الغاسين من المقام. هذا بسط وهذا مقام. الوغ كيفاش كنحيدو الغاسين من المقام؟ الوغ الا شفتي مزيان هذا هو ا وعندنا موان بي، دونك هذا راه هو هذا. داكوغ. دونك ا موان بي شنو خصها باش تولي ا كاري موان بي كاري؟ خاصها هذا كيتسمى المرافق لو كونجوغي. الوغ هذا اش كيتسمى ا بلس بي كيتسمى لو كونجوغي المرافق ديال ا موان بي، و ا موان بي كيتسمى المرافق ديال. علاش كنسميو مرافق؟ كنضربوهم بعضياتهم كيعطيونا اش؟ كيعطيونا مستبقه هامه. دونك شنو عطاونا في التمرين هنا؟ عطاونا ا موان بي. دونك شنو خصو ا موان بي باش يولي مستبقه هامه؟ خاصو ا بلس بي. دونك نضرب هنا في ا بلس بي، واللي ضربتي في التحت كضربو فين؟ الفوق. دونك شحال غيساوي هاد ا؟ ايكال 3 فاكتور الوغ 2 موان غاسين دو 3. فاش غنضربها؟ في 2 بلس غاسين دو 3. زدنا هذا التحت كنزيدو الفوق 2 بلس غاسين دو 3. اشنو لاحظتو حصلنا هنا؟ حصلنا على مستبقه هامه لي ا موان بي فوا ا بلس بي. اش نلاحظو؟ غتساوي شحال؟ جو ديفلوب هذا 3 فوا 2 صافي 6. 3 فوا غاسين 3 هذا ما كيدخلش مع هذا، عندك تدخل لي هذا مع هذا. امتى غيدخل؟ تيكون فيه الغاسين. واش هذا فيه الغاسين؟ لا. دونك غنحطو حداه سي 3 غاسين 2